عمر أمير المؤمنين وقد ظهر، يا ذل عبد قد تبرأ من عمر. عمر بنور الله أبصر واهتدى، وخصيمه أعمى البصيرة والبصر. عمر سراج بالهداية زاهر، بالنور يسري والضيا حيث انتشر. عمر وزير للنبي مسدد، بالحق في وجه الطغاة لقد جهر. هو دعوة بالخير من فم أحمد، فبه رسول الله والله انتصر. عدل أمير المؤمنين وعدله، شمس النهار وفي الليالي كالقمر. في قلبه وعلى صدوق لسانه، حق تبدى للخليقة والبشر. يرعى عهود المؤمنين بحكمة، ويجود بالغالي الأمير وبالسهر. في وجهه خطان من أثر البكاء، من خشية الرحمن لا شكوى الضرر. عمر أمير المؤمنين، وليت لي في جنة الفردوس قربا من عمر. تبا لعبد قد تنطع وافترى، يا ويله وقريب موعده سقر. يا مبغض الفاروق حسبك بغضه، درب المذلة والمقام المحتقر. لم تخش حرب الله إذ عاديته، أقسمت بالرحمن إنك في خطر. خطر عظيم لست تعرف غاية في قعره حتى تؤول إلى الحفر. تهج التقي عليه يثني ربنا، نص الكتاب لمن تدبر في السور. في السابقين الأولين مقامه، لا شك عند الناس في هذا الخبر. بشراهم في قول ربي قد أتت، بجنان خلد طاب فيها المستقر. وكذا نبي الله بشره، بلى طوبى فبعد الموت لا يشكو الكدر. هذا حديث بالصحيح معرف، صح الحديث وخاب غر قد مكر. يا غافلا عن قدره ما عاقل مسترشد إلا ويعرف من عمر. فسهامنا في حبه رصد وذا، أقسى على صدر اللئيم من الحجر. هو من رسول الله أقرب منزلا، فجل الفؤاد بحبه وجل الفكر. وهو الذي الصديق قد أوصى به، ووزيره الكرار مرفوع النظر. لا يسلك الشيطان فجا إن مشى فيه أبو حفص فبالتقوى أمر. وأهان في اليرموك قيصر رومهم، وأذل كسر القادسية وانتصر. قرن الحديد فبأسه في من بغى، والقدف سلم والنواحي إذ حضر. أنا في هوى الفاروق صب هائم، حبي له والله في صدري وقر. أرجو مواهبه وأرجو غوثه، إن حل ضيق أو تراءى بي ضرر. فإذا حياتك مرة قد أجذبت، فاذكر ولي الله واستقصي المطر. وإذا وجدت مشقة لا تنقضي، فارفع نداء الحب واهتف يا عمر. يا يوم أسلم في قريش عزها، وسفيرها أنعم فقد طاب الخبر. يمشي وحمزة في صحاب المصطفى، قمرا يجلله الضياء إلى قمر. إذ ينصران المسلمين بطولة، ويخففان القهر عمن قد صبر. من كان في آل النبي غرامه، فهم مع الفاروق حب معتبر. عمر حبيب محمد ونصيره، في مكة والناس طرا في حذر. وزواجه من بنت محمد، داعي السعادة في الفؤاد لذي نظر. يا عاشقون قلوبنا مشتاقة، وحبيبنا حب الحبيب على أثر. صلوا على الهادي النبي وسلموا، ما فاح بالأعطار بستان الزهر. ما طار بالأشواق قلب عاشق، أو حن مشتاق إليه على سفر. وعلى جميع الآل أقمار العلا، وصحابة فيهم أبو حفص عمر.